السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا اليوم غتكون تتمه الفيديو اللي فات اللي هضرنا فيه على الثقه بالنفس. اليوم غادي نهضر لك على الاخطاء اللي كتدمر الثقه بالنفس وكديري هاد الاخطاء بلا ما تحسي. هاد الموضوع هذا مهم بزاف واكيد غادي يبدل نظرتك لحياتك بشكل كبير، حيت كاينين اخطاء كتدمر الثقه بالنفس ديالك بلا ما تحسي بيهم وكتعيشي بهاد الاخطاء كل نهار. ديما كنقول لكم الثقه بالنفس هي السلاح ديالك في الحياه، هي اللي كتحدد كيفاش كتشوفي راسك، كيفاش كيشوفوك الناس، كيفاش كتعاملي مع الفرص اللي كيجيوك. ولكن المشكل الكبير هو ان بزاف ديال البنات وبزاف ديال الناس كيضيعوها بيديهم بلا ما يوعاو. ايوا اليوم غادي نقول لك شنو هما هاد الاخطاء وكيفاش تبعدي عليهم باش تبداي كتحسي براسك اقوى واكثر قيمه واكثر تحكم في حياتك. تبعي معايا مزيان حيت ممكن غير هاد الكلام يبدل حياتك كامله. اول خطأ هو انك ديما كتقارني راسك بالناس. شوفي، راه المقارنه اللي كديري بين راسك والناس الاخرين هي اسرع طريقه باش تهدمي الثقه ديالك بنفسك، حيت عمرك غادي توصلي لمرحله اللي غادي تقولي فيها انا هادشي اللي عندي كافيني. ديما غادي يكون شي حد احسن منك في شي حاجه، ولكن راه ديما كتنسي واحد الحاجه اللي مهمه. حتى نتيا وانتايا راه عندك واحد المميزات اللي ما كاينه عند حتى شي واحد اخر. خاصك تفهمي انه كل واحد عنده المسار ديالو، كل واحد عنده الظروف ديالو، كل واحد عنده الفرص ديالو. ولكن الشيء الوحيد اللي خاصك تركزي عليه مزيان هو كيفاش تولي النسخة احسن من نفسك انتيا. ما تقارنيش راسك بالناس الاخرين، قارني راسك مع راسك انتيا. الا بغيتي تحسني من حياتك قارني اليوم ديالك مع البارح ديالك انتي. واش كتزيدي لقدام؟ واش كتطوري من راسك؟ واش كتحسني من القدرات ديالك؟ الا كان الجواب ديالك نعم راكي في الطريق الصحيح، وبلا ما تفكري في شي حد اخر كيفاش عايش ولا تقارني راسك بشي حد اخر. والا كان الجواب ديالك هو لا فانك غاده في الطريق الخطا. دونك في هاد الحاله هادي غادي خصك تنوضي توقفي واحد الوقفه وتشوفي فين كاين الخطا واشنو اللي كيخليك واقفه في بلاصتك مبلوكيه وما كتقدميش. تاني خطأ هو انك كتعطي الناس فرصه وكتسمحي لهم باش يخليوك تشكي في راسك. شوفي، الناس عمرهم ما غادي يسالي لهم الكلام ديالهم، غادي يبقاو ديما كينتقدوك. شي وحدين غادي يقولوا لك علاش درتي هاد الحاجه ما مناسبكش، ما غاديش تنجحي، ما غاديش تزيدي لقدام. وانتي مع الوقت كتولي كتشكي في راسك في القرارات ديالك وحتى في حياتك. ولكن الحقيقه عرفتي شنو هي؟ الحقيقه هي ان راي الناس ماشي ضروري يكون ديما صحيح، واللي كيهضر عليك راه كيهضر من خلال المخاوف ديالو هو، من خلال الاحباطات ديالو هو، من خلال النواقص اللي عنده هو. ايوا علاش غادي تخلي كلام الناس يأثر فيك ويهدم الثقه اللي خاصك تبنيها بنفسك؟ دونك ركزي على راسك وما تركزيش على كلام الناس. الخطأ الثالث عرفتي شنو هو انك تركزي على العيوب ديالك اكثر من المزايا ديالك. اشنو كنعني بهاد الهضره؟ شوفي، اي واحد فينا عنده حوايج اللي ناقصين فيه، ولكن المشكل هو انك الا بقيتي مركزه عليهم، على هادشي اللي ناقص فيك، عمرك ما غادي تشوفي الجوانب الزوينه فيك. سمعيني، عوض ما تركزي على الحوايج اللي ناقصاك، علاش ما تركزيش على الحوايج اللي عندك زوينين وتطوريهم؟ علاش ما تخليش المميزات ديالك تكون هي نقطة القوة اللي كتبني عليها شخصيتك؟ كوني فخورة براسك وكوني عندك يقين انه تقدري ديري اي حاجة حطيتيها في راسك. حين تشوفي اي حاجة ناقصاك تقدر تبدل وتحسن وتولي احسن وافضل من قبل. ولكن الا بقيتي غير مركزة على النواقص اللي عندك غادي تولي محبطة
بدون سبب. الخطأ الرابع هو الخوف من الفشل. راه أكبر عدو للثقة بالنفس هو الخوف من الغلط، الخوف من التجربة، الخوف من أن الناس يضحكوا عليك. ولكن راه الحقيقة هي أن كل الناس اللي ناجحين، قاع هاد الناجحين في الدنيا، راه غلطوا آلاف المرات قبل ما ينجحوا. أي شخص قوي راه مر من مرحلة اللي كان فيها كيحاول وكيطيح ويعاود يوقف وكيطيح ويعاود يوقف. إيوا علاش نتيا ولا انت باغي تكون استثناء؟ علاش باغية ديري كل شيء بشكل مثالي من النهار الأول؟ إلا بغيتي تولي واثقة من نفسك، خاصك تقبلي أن الفشل هو جزء من هذه الرحلة ديال النجاح، وأن الغلط هو اللي غادي يعلمك كيفاش تكوني أحسن وأقوى. خامس خطأ هو أنك كتعطي قيمة للناس أكتر من نفسك. إلا كنتي ديما كتسناي الموافقة ديال الناس الآخرين باش تحسي براسك مزيان، إلا كنتي ديما باغية ترضي الناس على حساب نفسك، إلا كنتي كتخافي تقولي لا حيت خايفة تزعفي شي واحد ولا شي واحد يتقلق منك، فراكي غادة تعيشي حياتك كاملة في دائرة الإحباط وعدم الثقة. ثقي فيا، القوة الحقيقية هي أنك تحطي نفسك في الأولوية، انتي الأولى، نفسك أولا، أنا ثم أنا ثم أنا، وتحترمي ذاتك وما تبقايش تسني الناس يوافقوا على القرارات ديالك قبل ما تاخديها. حيث إلا كنتي ديما معتمدة على رأي الناس الآخرين، الثقة بالنفس ديالك غادي تبقى مهزوزة ديما. عمرك ما غتكون عندك ديك الثقة بالنفس القوية، هذيك الشخصية اللي ما كتهش. سادس خطأ هو أنك كتخافي تخرجي من منطقة الراحة ديالك، كتخافي تخرجي من الكامفورت زون. أشنا هي هذه منطقة الراحة؟ شوفي، راه الإنسان بطبيعة ديالو كيبغي يبقى في الأمان، ولكن الأمان الزائد كيخليك تقتلي هذيك الثقة اللي ممكن تبنيها في حياتك. سمعيني مزيان وعطيني ودنيك. إلا ما جربتيش حوايج اللي هما جداد، إلا ما دفعتيش نفسك باش تخرجي من هذاك الروتين اللي كديريه كل نهار، إلا ما تحديتيش راسك، كيفاش غادا تزيدي للقدام؟ كيفاش غادي تحسي براسك قوية؟ خاصك ديما تحطي تحديات لنفسك، ولكن في نفس الوقت كتزيد من القوة ديالك، حيث الراحة الزائدة كتقتل هذاك الطموح وكتخليك تحسي أنك ضعيفة بلا ما تحسي. واش فهمتيني ولا لا؟ سابع خطأ هو أنك كتصغري من قيمة الإنجازات ديالك. راه شوفي، أي خطوة صغيرة كديريها خاصك ديري واحد الاحتفال، خاصك تحتفلي بهذيك الخطوة الصغيرة اللي درتي، خاصك تشوفيها بحال شي إنجاز كبير جدا. حيت ديما غيبقاو الناس كيقولوا ما درتي والو، انتي مازال ضعيفة، هادشي ما كافيش، هادشي اللي درتي ماشي شي حاجة. ايوا راه هاد التفكير هو اللي كيحطم الثقة بالنفس. خاصك تعرفي تقدري المجهود اللي كديري، خاصك تعرفي تعطي قيمة كبيرة للحوايج الزوينة اللي كديري، خاصك تكوني فخورة بكل خطوة كتقربك من الهدف ديالك. حيت ملي كتستهيني براسك راكي في هاد الحالة كتبني عقلية ديال عدم الثقة اللي غادي تبقى معاك طول حياتك. ايوا دابا خاصك تسولي راسك، شحال من خطأ من هاد الأخطاء كديري في حياتك بلا ما تحسي؟ شحال من مرة حطيتي راسك في موقف اللي كيقتل الثقة بالنفس ديالك؟ شحال من مرة كنتي السبب في أنك تحسي براسك ضعيفة بلا سبب؟ راه دابا كنظن أنك عرفتي المشكل، واللي كيعرف المشكل عنده نصف الحل. دابا خاصك تبداي تخدمي على راسك، خاصك تحيدي هاد الافكار السلبيه من دماغك، خاصك تولي كتامني براسك اكثر وتولي كتقدري راسك وذاتك اكثر. حيت ملي كديري واحد المجهود باش تبني نفسك وذاتك، راكي كتبني الثقه بالنفس ديالك. وعافاك بلا ما تكوني ديما كتسناي التاكيد من الناس، حيت الا ما كنتيش واثقه من نفسك شكون غادي يامن بيك؟ حتى شي واحد. ثقي فيا، ما كاينش اللي غادي يامن بيك، وما كاينش اللي غادي يحترمك، وما كاينش اللي غادي يعطيك القيمه اللي كتستاهلي. ايوا دابا يلا بداي اختي الخدمه على راسك وثقي في راسك،
حيت كتستاهلي تكوني قويه وكتستاهلي تكوني مقتنعه بنفسك وبداكشي اللي عندك في كل وقت وفي كل مكان. هادشي اللي كان في هاد الفيديو الجاي غادي نهضر لكم على الاسرار ديال البنات اللي كينجحوا في حياتهم وكيفاش كيقدروا يوفقوا ما بين الخدمه والراحه، كيفاش يقدروا يوفقوا ما بين الخدمه ديالهم وكيقدروا يديروا بزاف ديال الحوايج ابار الخدمه ديالهم، وكيفاش كيقدروا يرتاحوا وكيديروا كلشي في نفس الوقت. كنهضر على الراحه النفسيه والجسديه وكيفاش توازني ما بين الشغل اللي هو الخدمه ديالك والحياه الشخصيه ديالك بلا ما تحسي بالارهاق. دونك هادشي اللي كاين اليوم، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وما تنساوش كيف كنقول لكم ديما كنبغيكم من القلب. بسلامه.